أرجو توضيح اللاهوت والناسوت والفرق بينهما. كلمة لاهوت يعني الله، عرفنا كده؟ كلمة ناسوت يعني إنسان، فالإنسان يطلق عليه ناسوت والله يطلق عليه لاهوت. إيه هو الله؟ الله ذات إلهية وعقل إلهي وروح إلهية، ملوش جسد. الله ذات وعقل وروح، ودي كل اللي بيؤمنوا بالله يؤمنوا بالثلاثة دول. يعني لو سألت أي واحد حتى غير مسيحي بس يؤمن بالله، تقول له تؤمن إن الله موجود؟ هيرد عليك يقول لك إيه؟ واجد الوجود. طيب الله الواجد الوجود ده عاقل ولا غير عاقل؟ هيقول لك كلي العقل. الله واجد الوجود كلي العقل، حي ولا ميت؟ يقول لي معطي الحياة أو أصل الحياة. فده اللاهوت. أولا الوجود أو الذات الإلهية بنطلق عليها كلمة إيه؟ آب. آب. أب يعني إيه؟ حد يعرف معنى كلمة أب؟ أصل. آب يعني أصل الأصول، آب المشددة. أب يعني أصل. لما أقول ده أبويا يعني هو أصلي، يعني هو اللي جابني. لكن لما أقول آب يعني أصل الأصول. طيب لما أقول ابن، طب ليه سموه ابن؟ لأن العقل وليد الذات، دي معروفة وضربت ليها كذا مثل، إن العقل وليد الذات. وانت نفسك عشان صورة الله. الناسوت أشرحه قبل ما أكمل. الناسوت يتكون من إيه؟ من ذات إنسانية وعقل إنساني وروح إنسانية. التلاتة دول ساكنين بقى في حاجة تانية، في جسد إنساني. ده اللي مش موجود في الله. لكن أنت صورة الله في الذات وفي العقل وفي الحياة. نعمل الإنسان على صورتنا. الذات هي العقل؟ لا. الذات لها عمل؟ أيوة لها عمل، تأخذ القرار. أنت لما بتاخد القرار تاخده بإيه؟ بذاتك. بتقول أنا قلت، أنا خدت قراري. طيب علشان تاخد القرار الذات لازم تتعاطى أو تتعامل مع إيه؟ مع العقل. تاخد وتدي مع العقل. عشان كده بنسمي العقل وليد الذات. وياما كتير انتوا بتقولوها. لما تيجي تحكي لي قصة، قال لي كذا، قلت يا واد ترد عليه ولا ما تردش؟ مش بتقول كده؟ تقولي قالت لي كذا، يا بت تردي ولا بلاش تردي؟ مين البت دي؟ مين الواد ده اللي يرد؟ عقلك بيخاطب ذاتك. ذاتك سألت عقلك أرد؟ العقل قال له لا ما تردش دلوقتي، لا قال لك جيب لنفسك مصايب. يبقى الذات هي اللي بتاخد القرار. العقل هو اللي بيناقش مع الذات. الابن ابن الذات، وليد الذات. عشان كده العقل يسموه اللوغوس. يعني ايه اللوغوس؟ يعني الفيرب مش الورد، مش الكلمة المكتوبة. الفرد يعني الفعل، الفعل الإلهي اللي بيربط بين ذاتك وبين عقلك. روحك، الروح ماسكة الاتنين، لأن من غير الروح الذات ميتة والعقل إيه؟ ميت. عشان كده لما نيجي نقول اللاهوت ذات إلهية، عقل إلهي، روح إلهي، اتحدوا بالناسوت. مين الناسوت؟ إنسان زيه زيك، ليه روح إنسانية. يسوع فيه روح إنسانية، وفي نفس إنسانية، وفي عقل إنساني، وفي جسد إنساني. يعني شابهك في كل شيء ما عدا الخطية. أما السر ففي الاتحاد. الاتحاد بين اللاهوت والناسوت بغير اختلاط ولا امتزاج ولا تغيير.
يعني ايه؟ يعني لا اللاهوت لما اتحد بالناسوت بقى انسان، ولا الناسوت لما اتحد باللاهوت بقى اله. الناسوت ناسوت واللاهوت لاهوت. ادي الوضع. لما تيجي تنفذها في السوائل ما تنفعش. لما تنفذها في السوائل ما تنفعش. ليه؟ لما تحط ميه وتحط معاها زيت، دول بغير ايه؟ اختلاط، وبغير امتزاج، وبغير تغيير، وبغير اتحاد، ما بيتحدوش. حط في الازازه ميه وزيت ورج فيها نص ساعه، ساعه، ساعتين، واسند الازازه تلاقي الميه تحت والزيت فوق، مش متحدين. طب وما الاتحاد ده نقدر نشوفه في ايه؟ قال لك انا هعمل لكم حاجه تبين لكم ايه هو الاتحاد بغير امتزاج ولا اختلاط ولا تغيير. ايه هو؟ تابوت العهد. تابوت العهد ده من خشب الصنط، صندوق ميت من خشب الصنط. قال له تعمل ايه؟ تكسيه من جوه ومن بره بالذهب. انا دلوقتي لو جبت لكم الصندوق ده وسألتكم سؤال، التابوت ده ذهب ولا خشب؟ هتقولوا لي ذهب وخشب. يعني نصه ذهب ونصه خشب؟ تقول لي لا، صندوق كامل ذهب وصندوق كامل في نفس الوقت ايه؟ خشب. اقول لك يبقوا اتنين، تقول لي لا، واحد، اصل ده جوه ده مش ده مع ده. عشان كده اتحد بالناسوت بغير اختلاط ولا امتزاج ولا تغيير. انتم فيا وانا ايه؟ وانا فيكم.